يسعد مساء الجميع. الحمد لله الدورة تتقدم خطوة بعد خطوة، وإن شاء الله للأمام. أتمنى من إخواننا اللاعبين يستفيدوا، أتمنى من إخواننا اللاعبين من بعد الدورة يستفيد منهم النادي، يستفيد منهم فريقهم، يروحوا يطوروا نفوسهم في النادي. وأتمنى من كل لاعب أنه يجتهد أكثر فأكثر، والله يوفق الجميع. نشكر الفريقين على الأداء الجميل. المباراة تفتقر إلى النزعة الهجومية من جانب الفريقين. إن شاء الله نتمنى للفريقين العربي والأهلي إن شاء الله المباريات القادمة الحظوظ القوي إن شاء الله في قادم الوقت. مباراة اليوم الحمد لله كانت مباراة جيدة ومتميزة من بعض العناصر، ولكنها كان طابع الخشونة موجود من بعض اللاعبين. التحكيم كان متوسط المستوى نفس الحاجة، ونتمنى إن شاء الله أن نشوف الفريقين مستوى أفضل عن كذا. يعني هذه الدورة نعتبرها دورة لإصفاء القلوب واتحاد على يدين وحدة واختيار الفريق المناسب، متمنين من إدارة هذا الفريق أن تستمر هذه الدورة عاما تلو عام.